بسم الله الرحمن الرحيم. نبدأ نشتغل مع بعض السطر ال11. أول حاجة هتعملي 4 سلاسل، دول بيعتبروا قيمة ارتفاع عمود بلفتين. بعد كده 7 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7، وعلى تالت عمود بنعمل غرزة حشو وسلسلة، وعلى رابع عمود من المروحة اللي تحت هنعمل غرزة حشو. بعد كده هنعمل 6 سلاسل، 1 2 3 4 5 6، وعمود بلفتين على اخر عمود بلفتين في المروحة اللي تحت، اللي هو يعتبر سادس عمود بالشكل ده. بعد كده هنعمل عمود بلفتين على اول عمود بلفتين من المروحة اللي تحت، وبعدين 7 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7، وحشو على تالت عمود من المروحة. ده الشكل عندنا هيبقى عبارة عن ايه؟ هيبقى عبارة عن 6 سلاسل قبل العمود بلفتين، وبعدين عمود بلفتين، وبعدين 7 سلاسل بعد العمود بلفتين التاني. يبقى قبل العمود بلفتين في 6 سلاسل، وبعده في 7 سلاسل في الجزء البيضاوي بس. وبعد كده حشو على تالت عمود بلفتين وسلسلة، وحشو على رابع عمود بلفتين. وبعد كده هنعمل ايه؟ 6 سلاسل، 1 2 3 4 5 6، وعمود بلفتين على سادس عمود بلفتين في المروحة تحت. وبعدين هنعمل عمود بلفتين، هنسيب هنا مش بنشتغل، بندخل على اول عمود بلفتين من المروحة اللي تحت وتعملي عمود بلفتين كده. انتي ربطتي الشكل ده ببعض. بعد العمود بلفتين 7 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7، تمام. وبعدين هتعدي عمود 2 وفي التالت تعملي حشو وسلسلة، وبعدين في العمود اللي بعده اللي يعتبر الرابع تعملي حشو. وبعد كده هتعملي كام سلسلة؟ 6 سلاسل، 1 2 3 4 5 6، وهتمشي بالطريقة دي لحد ما نوصل لحد العلامة. 6 سلاسل، عمود بلفتين على اخر عمود، وبعدين عمود بلفتين على اول عمود في المروحة، وبعدين 7 سلاسل. يبقى قبل العمود 6 وبعد العمود 7 سلاسل. كده احنا وصلنا للعلامة. عملنا ايه؟ عملنا 6 سلاسل هنا، وبعدين عمود بلفتين، وبعدين عمود بلفتين على اول عمود من المروحة اللي تحت، وبعدين هنعمل 7 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7، تمام. وهنيجي على تالت عمود وهتعملي حشو وسلسلة وحشو ايه على العمود الرابع بالشكل ده. الجزء بقى المستقيم اللي عندنا هنشتغله ازاي؟ هنشتغله 6 سلاسل، 1 2 3 4 5 6، تمام. مفيش بقى عمود بلفتين زي عند الجنب البيضاوي، هنعمل سلسلة على تالت عمود، حشو على تالت عمود، اسفة. هيبقى عندنا كده. يبقى بصوا الجنب من ناحية البيضاوي في عمود بلفتين عند العلامة اهو، اما الناحية التانية مفيش عمود بلفتين، في ايه؟ في 6 سلاسل بس بتعدي فوق العمود اللي تحت ده. وبعدين بتعملي سلسلة حشو، وبعدين 6 سلاسل، 1 2 3 4 5 6، وبعدين بتعملي حشو على تالت عمود وسلسلة وحشو على العمود الرابع، وهتمشي بنفس الطريقة دي لحد العلامة. كده احنا خلصنا الجزء ده، عبارة عن 6 سلاسل حشو سلسلة حشو بالشكل ده. هتعملي 6 سلاسل وجيتي هنا عند بداية التزويد هتعملي ايه؟ هتعملي عمود بلفتين على السادس عمود بلفتين تحت، وبعدين ترجعي تاخدي لفتين على الإبرة وتعملي عمود بلفتين على أول عمود في المروحة اللي تحت، وبعدين هتشتغلي ايه؟ 7 سلاسل، 1 2 3 4 5
6 7. انت جيتي هنا خلاص في المكان اللي فيه ايه الشكل البيضاوي واللي هيبقى فيه العمود اللي بلفتين. تمام. وبعدين هتعملي حشو، وبعدين سلسلة، حشو على رابع عمود، وبعدين هتعملي 6 سلاسل، 1 2 3 4 5 6. وهتعملي عمود بلفتين على العمود، اخر عمود بلفتين تحت، وبعدين عمود بلفتين على اول عمود في المروحة ايه اللي بعدها بالشكل ده. احنا قلنا قبل العمود بلفتين في 6 سلاسل، وبعد العمود بلفتين في 7 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7. وهتيجي على تالت عمود من المروحة وهتعملي ايه حشو وسلسلة وحشو، وهتكملي 6 سلاسل، وبعدين عمود بلفتين على اخر عمود في المروحة اللي تحت، وعمود بلفتين على اول عمود في المروحة اللي بعدها بالشكل ده، وبعدين 7 سلاسل، وهتكرري لحد العلامة. تمام. عند العلامة هنا اللي هي تعتبر العلامة رقم 3 بقى، احنا كده عدينا على علامتين ودي التالتة. هتعملي 6 سلاسل، وبعدين هتعملي عمود بلفتين على سادس عمود تحت، وعمود بلفتين على اول عمود في المروحة اللي بعدها، وبعد كده هتعملي 7 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7. وعلى تالت عمود هتعملي ايه حشو، وبعد كده سلسلة حشو، وترجعي بقى تشتغلي 6 سلاسل، 1 2 3 4 5 6. انت كده وصلتي للجنب المستقيم اللي هو اللي عبارة عن 6 أعمدة، 6 سلاسل، حشو على تالت عمود بالشكل ده، مفيش هنا شغل، هنا كده فاضي، وبعدين سلسلة وحشو على ايه رابع عمود، وهتكملي بقى لحد ما نوصلوا للعلامة الأخيرة. كده احنا خلصنا الجزء وجينا عند العلامة. هنعمل فوق العلامة كده اهو هتعملي ايه، تعملي عمود بلفتين على اخر عمود بلفتين، وتعملي عمود بلفتين على العمود اللي بعده. كده انت رجعتي تاني عند المكان اللي هو فيه الشغل اللي بالعمود اللي بلفتين. تمام. وبعد كده هتعملي كام سلسلة؟ انت هنا بعد العمود بتعملي 7 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7. وبتيجي هنا تعملي حشو وسلسلة وحشو على العمود الرابع، وتعملي 6 سلاسل، 1 2 3 4 5 6. انت كده وصلتي لحد العلامة اللي عملنا عليها في الاول 4 سلاسل ارتفاع بقيمة عمود بلفتين. هتعملي عمود بلفتين هنا على اخر عمود بلفتين تحت، وبعدين هتعملي منزلقة على رابع سلسلة. كده انت كملتي الشكل بتاعنا اللي هو عبارة عن عمود عمود، عمود بلفتين عمود بلفتين، وكده قفلنا السطر ال11. هنبدأ في السطر ال12. هنا هنشتغل السطر كله بنفس الطريقة. هنشتغل ازاي؟ هتدخلي بمنزلقة على اول سلسلة، ومنزلقة على تاني سلسلة، ومنزلقة على تالت سلسلة. تمام. وهنشتغل الغرزة اللي كنا اشتغلناها في الاول اللي هي دي. هنعملها ازاي؟ هتعملي 6 سلاسل، 1 2 3 4 5 6، وبعدين تعملي 3 سلاسل، 1 2 3، وهتيجي على اول سلسلة من الستة وهتعملي غرزة عمود، وتمشي على كل سلسلة بعمود، 1 2 3 4 5 6. وهتيجي على نفس المكان اللي انت فيه وهتعملي منزلقة.
ده شكلها كده. احنا هنيجي في السطر اللي بعده وهنربطهم ببعض زي ما عملنا في الاول. هتعملي بعدها 9 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7 8 9. وهتيجي على السلاسل، يعني هتعدي من فوق المكان ده وهتيجي على السلاسل وتعملي ايه، تعملي منزلقة برضو، ترفعي 6 سلاسل في الاول، 4 5 6، وبعد كده هتعملي 3 سلاسل اللي قلنا اللي هي بتبقى قيمة ارتفاع العمود. تكوني حاطة ايدك على سادس سلسلة وهتعملي بعدها ايه، على كل سلسلة هتعملي عمود. 2 3 4 5 6. ترجعي في نفس المكان اللي انت فيه هتعملي ايه، منزلقة بالشكل ده. بقى عندك ايه، بقى عندك الشكل ده اللي هو الفرع ده، وبعدين 9 سلاسل، والفرع ده بتمشي بنفس الشكل. 9 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7 8 9. تمام. وبتعملي ايه على السلاسل، بتعملي منزلقة، وبعدين في نفس المكان بترتفعي 6 سلاسل، 3 4 5 6، وبعدين 3 سلاسل تانيين، وتروحي داخلة على اول سلسلة وتشتغلي عمود، وعلى كل سلسلة عمود. هيبقى عندك ايه، 6 من الاعمدة، 3 4 5 6. وفي نفس المكان اللي انت فيه هتعملي منزلقة عشان تثبتيها على ايه، على السلاسل. و9 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7 8 9. وعلى السلاسل اللي بعدها بتعملي ايه، منزلقة، وتكملي. هيبقى عندك الشكل ده، هيبقى عندك فرع وبعدين 9 سلاسل وفرع من ده. السطر كله هتشتغليه بنفس الطريقة كده. احنا وصلنا لنهاية السطر. هنشتغل ايه بعد ما اشتغلنا ال9 سلاسل؟ هنعمل ورقة كمان، ودي هتبقى اخر ورقة. هنعمل ايه، منزلقة، وبعد كده هنعمل 6 سلاسل، 1 2 3 4 5 6، وبعدين 3 سلاسل، 1 2 3، ونبدأ على اول سلسلة من الستة نشتغل على كل سلسلة عمود. 1 2 3 6. كده اشتغلنا 6 أعمدة. هنعمل منزلقة في نفس المكان، وبعدين نعمل ال9 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7 8 9، وهنيجي على المنزلقة اللي احنا عملناها في اول السطر وهندخل ونعمل منزلقة. كده احنا ايه، قفلنا السطر خلاص. ده كده شكل السطر عندنا. نبدأ نعمل في السطر ال13 كده. ده السطر اللي قبل الاخير في البطرون، بس هنا انا هخليه السطر ده، وهلغي السطر الاخير، وهكمل السطور كمان بحيث انه يطلع زي المفرش اللي على الفيس بالقفله بتاعته. فاحنا هنعمل ايه هنا، هنعمل على كل سلسله من الستة هنعمل منزلقه عشان نرتفع زي ما عملنا في الاول، عشان نرتفع لحد ايه، الورقه فوق كده. احنا عملنا منزلقات. بعد كده هندخل على ال3 سلاسل ونعمل منزلقة. هنا السطر كله هيكون عبارة عن صدفة من 3 أعمدة، 4 سلاسل، 3 أعمدة. هنعمل 3 سلاسل، وبعدين نعمل عمودين و4 سلاسل، 1 2 3 4، وبعدين بقية الصدفة اللي هي 3 أعمدة كده. وبقية السطر هتكون عبارة عن 4 سلاسل وحشو على السلاسل اللي تحت، وبعدين 4 سلاسل، 3 4،
ونكمل ايه الصدفة اللي بعدها اللي هي عبارة عن 3 أعمدة، 1 2 3 و4 سلاسل، 1 2 3 4 و3 أعمدة في نفس المكان على ال3 سلاسل اللي في الورقة فوق. ده هيبقى الشكل عبارة عن صدفة من 3 أعمدة، 4 سلاسل، 3 أعمدة، وبعدين تعملي 4 سلاسل حشو، 4 سلاسل، وتعملي ايه بقية الصدفة على الورقة من فوق. هنا هتعملي 4 سلاسل، 1 2 3 4، وبعدين هتعملي حشو، وبعدين هتعملي 4 سلاسل، وبعدين على الورقة من فوق بالشكل ده هتعملي ايه 3 أعمدة، 1 2 3، وبعدين هتعملي 4 سلاسل، وبعدين 3 أعمدة. ده هيبقى شكل السطر كله بنفس الطريقة من الجنب البيضاوي ومن الجنب التاني. كمليه ونرجعه في آخر السطر إن شاء الله. كده احنا وصلنا لآخر السطر. بعد ما عملنا ال4 سلاسل هندخل على ال3 سلاسل ونعمل 3 أعمدة، 1 2 3 و4 سلاسل، 1 2 3 4، وبعدين هنعمل في نفس المكان 3 أعمدة، 1 2 3، وبعدين 4 سلاسل، 1 2 3 4، وهتيجي على السلاسل اللي تحت وتعملي حشو، و4 سلاسل، 1 2 3 4، وتعملي على تالت سلسلة هنا كده. تمام كده انت ايه خلصتي الشكل معاكي بتاع السطر ده. كده هيبقى شكل السطر معانا. ده كده شكل السطر ال13 اللي هو السطر اللي قبل الاخير في الباترون. انت هنا ممكن تكملي السطر الاخير اللي هو هيبقى عبارة، ممكن تكرري الصدفة اللي هي 6 أعمدة، 4 سلاسل، 6 أعمدة، وبعدين هتعملي عمود على تالت عمود من الصدفة، وبعدين عمود على العمود اللي في الأول من الصدفة التانية، وتعملي ايه الصدفة تكمليها. اما انك انت تكملي زي ما انا هكمل ازاي معاكم. هنعمل في الجزء اللي من ناحية البيضاوي ده، هنشتغل من اول الصدفة اللي عند العلامة اللي فوق العلامة على طول، اللي هي الصدفة دي هنشتغل عليها 6 عمود بلفتين بين كل عمود وعمود سلسلتين، وبعدين هنشتغل على اخر عمود من الصدفة عمود، وعلى اول عمود من الصدفة اللي بعدها عمود، وبعدين نرجع نشتغل على كل 4 سلاسل 6 أعمدة بلفتين بين كل عمود وعمود سلسلتين. لما هنيجي بقى عند الجنب المستقيم ده هنشتغل بنفس الطريقة بس 5 أعمدة بلفتين بدل 6. تمام هوريكم دلوقتي هنعملها ازاي. اول حاجة ده السطر ال14 هندخل بمنزلقتين، 1 و2 على على العمودين، وبعدين هندخل بواحدة على ال4 سلاسل، وهنبدأ نشتغل 6 عمود بلفتين بين كل عمود وعمود سلسلتين على ال4 سلاسل. اول حاجة هنعملها هنعمل 4 سلاسل ارتفاع، 1 2 3 4، وبعدين سلسلتين، دي الفرق بين الأعمدة، وهنعمل اول عمود بلفتين، وبعدين سلسلتين، عمود بلفتين، وسلسلتين، وعمود بلفتين، وسلسلتين، عمود بلفتين، وسلسلتين، وعمود بلفتين. كده احنا عندنا ارتفاع ال4 سلاسل ويعتبر عمود بلفتين و5 أعمدة بلفتين، يعني كده عندنا 6 عمود بلفتين بين كل عمود وعمود سلسلتين. بعد كده هتيجي على تالت عمود من الصدفة وهتعملي عمود،
وبعدين اول عمود من الصدفة اللي بعدها هتعملي عمود، وبعدين تعملي 6 عمود بلفتين على كل صدفة، بين كل عمود وعمود سلسلتين، 1 2، وبعدين العمود التاني بناخد كل لفتين مع بعض، وبعدين سلسلتين، والعمود التالت بناخد كل لفتين مع بعض، وبعدين العمود الرابع بناخد كل لفتين مع بعض، وبعدين سلسلتين، كل لفتين مع بعض من العمود ابو لفتين، وبعدين اخر سلسلتين عمود بلفتين. كده احنا بقى عندنا 6 عمود بلفتين، وده بيبقى عندنا الشكل كده. هتروحي جايه عامله عمود على الصدفه اهي اللي احنا اشتغلنا عليها، هتعملي عمود على تالت عمود بعد اللي انت اشتغلتي عليه اللي من الجنب ده، او اللي هو يعتبر 6 عمود من الصدفه نفسها، وبعدين عمود على اول عمود عندك، وهتكملي بقى 6 عمود بلفتين بين كل عمود وعمود سلسلتين على ايه، على ال4 سلاسل بنفس الطريقه لحد ما نوصل لحد العلامه. كده انت اشتغلتي 6 عمود بلفتين بين كل عمود وعمود سلسلتين، وبعدين اشتغلتي عمود على 6 عمود في الصدفه اللي تحت، وبعدين اشتغلتي عمود على اول عمود في الصدفه. انت هنا وصلتي للعلامه. تمام، وصلتي للعلامه كده. هتشتغلي بنفس الطريقه دي اللي هي 6 اعمده مش 5 لحد فوق العلامه كده، يعني العلامه بعدها مش قبلها زي كل مره. تمام، هتعملي ايه؟ هتعملي 6 عمود بلفتين بين كل عمود وعمود سلسلتين، سلسلتين، عمود بلفتين، 1 2، سلسلتين، عمود بلفتين، سلسلتين، عمود بلفتين. كده احنا بقى عندنا 4 هنكملهم 6. الخامس اهو، بعدين سلسلتين والسادس. انت كده وعملتي ايه؟ عملتي 6 عمود بلفتين لحد فوق العلامة، يعني العلامة اهي بعدها مش قبلها زي كل مرة عشان تديكي دوران اكبر شوية. وبعد كده هتعملي بقى في الجنب اللي هو المستقيم ده، هتعملي عمود على 6 عمود، وبعدين عمود على اول عمود من الصدفة. انت كده بتربطي بينهم من غير سلاسل عشان ما يبقاش فيه سلاسل كتير، هو الباترون عاملها عشان يبقى كده. وبعدين هتعملي هنا بقى 5 عمود بلفتين بين كل عمود وعمود سلسلتين، عشان لو عملنا 6 هيكشكش ويبقى لازقة في بعضها. هنا هتعملي 5 وسلسلتين والتالت، وبعدين سلسلتين، الرابع، سلسلتين، الخامس. انت كده عملتي 5 عمود بلفتين. لو ظهرت لك فتله كده الخيط عامل معاكي، قصيها بالراحه كده بحيث ان هي ايه ما تبقاش باينه، وفي نفس الوقت ما فيهاش مشكله. يبقى احنا كده عملنا 5 عمود بلفتين، وعملنا ايه؟ عمود على 6 عمود من الصدفه اللي تحت، وعمود على اول عمود من الصدفه اللي بعدها. هتكملي بقى السطر لحد قبل العلامه بواحده. هتكملي 5 عمود بلفتين بين كل عمود وعمود سلسلتين، وبعدين عمود على الصدفة اللي تحت على 6 عمود، وعمود على أول عمود بالطريقة دي. يبقى هنا عندك 6 أعمدة، وهنا عندك 5 أعمدة. هتكملي انت بقى 5 أعمدة. كده احنا عملنا لحد هنا 5 عمود بلفتين بين كل عمود وعمود سلسلتين. وصلنا لحد العلامة هنا اهو. هنعمل 6 عمود بلفتين بين كل عمود وعمود سلسلتين من قبل العلامة، من الصدفة اللي قبل العلامة. يعني هنا عند ما انت شايفة كده العلامة هتعملي في الصدفة اللي قبلها. تمام، مش اللي بعدها زي ما كنا متعودين. هتعملي ايه؟ هتعملي عمود على 6 عمود، وبعدين عمود على اول عمود في الصدفة اللي بعدها، وبعدين هتشتغلي 6 عمود بلفتين بين كل عمود وعمود سلسلتين.
ونشتغل 6 عمود بلفتين بين كل عمود وعمود سلسلتين، 1 وبعدين سلسلتين والتاني وبعدين سلسلتين والتالت سلسلتين، الرابع سلسلتين، الخامس سلسلتين، السادس، وبعدين عمود على تالت عمود في الصدفة، وبعدين عمود على اول عمود في الصدفة، يعني عمود على اخر عمود وعمود على اول عمود. تمام، يبقى انت كده من بعد العلامة، من قبل العلامة بدأتي في ال6 عمود بلفتين بين كل عمود وعمود سلسلتين. العلامة التانية دي اللي احنا معلمينها هتمشي بنفس الطريقة لحد العلامة التالتة. كده احنا وصلنا للعلامة التالتة. العلامة اهي، اشتغلنا هنا بعد العلامة في الصدفة اللي بعد العلامة اشتغلنا 6 أعمدة بلفتين بين كل عمود وعمود لفتين سلسلتين. تمام، يبقى احنا هنا بعد العلامة بنشتغل اخر صدفة من الصدفات اللي عند الجنب البيضاوي اللي فيها 6 عمود بلفتين بين كل عمود وعمود سلسلتين. هيبقى عندنا كام واحدة من الصدفات اللي شغالين عليها ال6 عمود؟ هيبقى عندنا 12 صدفة، يعني هيبقى عندنا 12 مروحة من دول. تمام، عشان تتأكدي انك ماشية صح هيبقى عندك 12 مروحة في اليمين و12 مروحة في الشمال من اللي انت عاملة عليهم غرزة المروحة اللي من 6 عمود بلفتين بين كل عمود وعمود سلسلتين، وبعدين اشتغلتي عمود على اخر عمود في الصدفة اللي تحت، وعمود على اول عمود في الصدفة اللي بعدها. تمام، وترجعي تكملي الجنب اللي هو المستقيم، هتعملي عمود بلفة واحدة على اخر عمود في الصدفة، وعمود على اول عمود في الصدفة اللي بعدها، وبعدين هترجعي تشتغلي السطر كله بالجنب ده كله 5 عمود بلفتين بين كل عمود وعمود سلسلتين لحد ما توصلي لقبل العلامة هتشتغلي 6 عمود بلفتين. احنا وصلنا لحد قبل العلامة اهو، اشتغلنا هنا 6 عمود بلفتين. هنا في الاول اشتغلنا 5 عمود بلفتين بين كل عمود وعمود سلسلتين، وبعدين عمود وبعدين اشتغلنا هنا 6 عمود بلفتين بين كل عمود وعمود سلسلتين، وبعدين اشتغلنا عمود على اخر عمود في الصدفة اللي تحت، وعمود على اول عمود في الصدفة اللي بعدها. تمام، وبعد كده هترجعي تشتغلي 6 عمود بلفتين بين كل عمود وعمود سلسلتين بنفس الطريقة اللي اشتغلناها قبل كده، سلسلتين عمود بلفتين متكرر 6 مرات العمود بلفتين، وهتكملي لحد اخر سطر. فاضلك واحدة بس كده وتبقي وصلتي لاخر السطر، واحدة بعد دي. كده احنا وصلنا لاخر السطر. هتعملي هتعملي عمود على اخر عمود في الصدفة اللي تحت، وعمود على تالت سلسلة اللي هي تعتبر اول عمود في الصدفة اللي بعدها. تمام، وبعدين هتعملي منزلقة في رابع سلسلة، 1 2 3 في الرابعة هتعملي منزلقة. كده انتي قفلتي السطر، وبقى عندك من الجنب ده كده من بعد العلامة 12 غرزة مروحة من 6 عمود بلفتين بين كل عمود وعمود سلسلتين. والجزء التاني برضو الجنب التاني فيه برضو 12 غرزة مروحة ب6 أعمدة، أما الباقي ب5 عمود بلفتين. تمام، بنفس الطريقة بس ب5 عمود بلفتين. السطر ال16 هيبقى عبارة عن هنشتغل سلسلتين، وعلى كل عمود على كل راس عمود هنشتغل غرزة حشو. يعني هتعملي في الأول 3 سلاسل عشان لما نيجي نقفل في أول سلسلة تبقى كأنها حشو، وبعدين هتعملي سلسلتين وهتعملي على العمود على راس العمود كده حشو، وسلسلتين وعلى راس العمود حشو، وسلسلتين وعلى راس العمود حشو، سلسلتين على راس العمود حشو،
سلسلتين على راس العمود ده حشو. تمام، يبقى انت كده بقى عندك كام؟ 1 2 3 4 5، 5 من السلسلتين. تمام، هتعملي سلسلة واحدة بس هنا اللي هي هتبقى فوق العمودين، وهتيجي على اول عمود بلفتين وهتعملي حشو وسلسلتين وحشو على العمود اللي بعده، سلسلتين حشو على العمود اللي بعده، سلسلتين على كل عمود حشو، وبعدين سلسلتين وحشو وسلسلتين وحشو. ما تنسيش العمود اللي هو ساقط لتحت ده اللي هو بيبقى سادس عمود. وبعدين الفرق ده بتعملي سلسلة واحدة بس، عشان لو عملتي اكتر هيكشكش. وحشو بعد ما عملتي السلسلة وسلسلتين، وهتفضلي ماشية بالطريقة دي طول السطر، سلسلتين حشو على كل عمود بلفتين، وبعدين سلسلتين وحشو على العمود اللي بعده. اما الفرق بين العمود بلفتين اللي في المروحة دي والعمود اللي بلفتين اللي في المروحة التانية بتعملي سلسلة واحدة بس. تمام، يعني الفرق اللي بينهم ده بتعملي سلسلة واحدة بس. اما على العمود بتعملي على كل عمود حشو وسلسلتين. في الجزء ده هيبقى عندك 5 من السلاسل من السلسلتين اللي بين الحشو والتانية، بين العمود والتاني. اما في الجزء التاني هيبقى عندك 4 عشان هما 5 اعمدة. تمام، هتكملي بنفس الطريقة لحد ما نوصل لاخر السطر كله بنفس الشكل. هتعملي حشو سلسلتين حشو على العمود اللي بعده سلسلتين. هنا هيتكرروا 5 مرات الاتنين من السلاسل، اما في الناحية التانية هيتكرروا 4 مرات بس. كده احنا خلصنا السطر ال15. كان عبارة عن ايه؟ كان عبارة عن من جنب المستقيم كان السلسلتين حشو متكررة 4 مرات، ومن الجنب البيضاوي كان السلسلتين حشو متكررة 5 مرات، وبينهم بين كل مروحة ومروحة في سلسلة. نهاية السطر هنعمل سلسلة، وهنيجي على اول سلسلة عملناها لما قلنا ان في الاخر هتبقى حشو وقفلناها فبانت معانا حشو. تمام، هنعمل ايه بقى في السطر ده؟ هندخل على السلسلتين بمنزلقة، وهنشتغل السطر عبارة عن على الجنب البيضاوي عندنا 5 من السلسلتين. هنشتغل على الاولى عمودين، وعلى التانية 3 اعمدة، وعلى التالتة 3 اعمدة، وعلى الرابعة 3 اعمدة، وعلى الخامسة هنشتغل عمودين بس، وبعدين نعمل سلسلة ونكرر. هنعمل ايه؟ الاول هنرتفع 3 سلاسل باعتبارهم عمود ونشتغل عمود، وبعدين على السلسلتين اللي بعدهم هنشتغل 3 اعمدة 2 3، وعلى السلسلتين اللي بعدهم 3 اعمدة 1 2 3، وكمان 3 اعمدة على السلسلتين اللي بعدهم 1 2 3، وفي الاخر على اخر سلسلتين بتعملي عمودين بس، وبعدين بتعملي سلسلة تشتغلي تكرري عمودين على اول سلسلتين، وبعدين 3 اعمدة على الاتنين اللي بعدهم، وبعدين 3 اعمدة 1 2 3، وبعدين 3 اعمدة. يبقى انت كده كررتي ال3 اعمدة 3 مرات. العمود الثالث، وبعدين بتعملي عمودين بس 1 2. ده هيبقى الشكل عندك. وبعدين بتعملي سلسلة وتكرري عمودين 3 اعمدة 3 اعمدة 3 اعمدة متكررين 3 مرات عمودين. ده الشكل عندك. هتعمليه لحد ما توصلي للمكان اللي بعد العلامة الاولى. كده انت وصلتي للعلامة الاولى، اشتغلتي عليها زي ما احنا اتفقنا كده على اخر
5 من الاتنين سلسلة، اشتغلتي عليها عمودين وبعدين 3 أعمدة متكررين 3 مرات وعمودين. بعد كده هنعمل سلسلة. كده احنا وصلنا للجزء اللي فيه الأربع سلاسل بس. بعد ما عملتي السلسلة هتيجي على أول سلسلتين مش هتشتغلي عليهم، وبعدين على تاني سلسلتين هتعملي 4 أعمدة، 1 2 3 4، وعلى السلسلتين اللي بعدهم هتعملي 4 أعمدة، 1 2 3 4 وسلسلة. ومش هتشتغلي على آخر سلسلتين، هتعدي من فوق السلسلة وهتعدي من فوق السلسلتين دول، وهتعملي برضو 4 أعمدة على تاني سلسلة من تاني سلسلتين من المتكررين 4 مرات هتعملي 4 أعمدة، وعلى رقم 3 هتعملي 4 أعمدة وسلسلة، وهتسيبي السلسلتين والسلسلة والسلسلتين وتشتغلي على اللي بعدهم اللي هي رقم 2 من اللي متكررة 4 مرات، هتشتغلي عليها 4 أعمدة، 1 2 3 4، وبعدين 4 أعمدة، 1 2 3 4 وسلسلة. وهتكرري الجنب ده لحد ما توصلي لحد العلامة التانية من بعد بداية السطر. تمام كده احنا وصلنا للعلامة التانية من بعد بداية السطر. اشتغلنا على الجنب المستقيم، اشتغلنا عليه 4 أعمدة 4 أعمدة، يعني 8 أعمدة وبعدين سلسلة، واشتغلنا سيبنا السلسلتين والسلسلة والسلسلتين، واشتغلنا على تاني سلسلتين اشتغلنا عليهم 4 أعمدة و4 أعمدة. كده احنا وصلنا للمكان اللي المفروض هتشتغلي فيه ال 12 من المروحة اللي احنا شغالين عليهم عمودين 3 أعمدة متكررين 3 مرات، عمود التاني وبعدين عمودين 3 أعمدة، 1 2 3، وبعدين 3 أعمدة متكررين هنا 3 مرات، فدول المرتين التانيين. المرة التانية 3 أعمدة، المرة التالتة 3 أعمدة، 1 2 3، وبعدين في الآخر هتعملي عمودين 1 2 وسلسلة، وهتشتغلي عمودين على أول سلسلتين هيقابلوكي، عمودين، وتكرري الجزء ده لحد ما توصلي لحد العلامة رقم 3 مكان ما انت اشتغلتي 5 من الاتنين سلسلة. كده انت وصلتي للعلامة الثالثة، اشتغلتي 12 من العمودين 3 أعمدة متكررين 3 مرات وبعدين عمودين وبعدين سلسلة. هنا هتشتغلي سلسلة وهتسيبي السلسلة والسلسلتين وهتشتغلي على، هنا انت وصلتي للسلسلتين اللي متكررين 4 مرات، هتسيبي السلسلة واول سلسلتين وهتشتغلي 4 أعمدة، 1 2 3 4 على السلسلتين رقم 2، وعلى السلسلتين رقم 3 هتشتغلي 4 أعمدة، 1 2 3 4 وسلسلة، وهتكرري هتسيبي السلسلة والسلسلتين، وان هنا كمان السلسلتين، يعني هتسيبي الجزء ده كله وهتشتغلي على تاني سلسلتين، هتشتغلي 4 أعمدة 4 أعمدة على تالت سلسلتين بالشكل ده على تالت سلسلتين، وهتكرري كده لحد ايه ما توصلي لحد قبل العلامة الرابعة. ده هيبقى عندك الشكل
كده انت وصلتي لنهاية السطر. اشتغلتي فوق العلامة الرابعة، اشتغلتي عليها كده 3، من بعدها اشتغلت من قبلها 1 ومن بعدها 2 من العمودين، 3 أعمدة متكررين 3 مرات، عمودين وبعدين سلسلة. ده شكل السطر معانا، هيبقى شكله كده. تمام. هتعملي ايه بقى في اخر السطر؟ هتيجي على 3 سلسلة وهتقفلي بمنزلقة. كده انت خلصتي السطر وفاضل السطر الاخير. السطر الاخير هيبقى عبارة عن نص عمود خلفي على كل عمود وسلسلة على السلسلة. ففي الجزء ده هتشتغلي من النص عمود 13 نص عمود، وفي الجزء التاني المستقيم اللي عليه 8 أعمدة بس هتشتغلي 8 نص عمود خلفي. تمام. الشغل هنا بنص عمود خلفي. اول حاجة هتعمليها هتدخلي في ظهر ال3 سلاسل وتسحبي الخيط بتاعك وتعملي تقفليه كده. انت كأنك عملتي اول نص عمود. تاخدي لفة على الابرة وتدخلي على العمود من الخلف كده وتسحبي الخيط وتاخدي اللفتين ال3 لفات مع بعض كده. انت عملتي نص عمود خلفي. النص العمود الخلفي بيبقى عبارة عن بتاخدي لفة العمود وتدخلي على الشغل من الخلف كده على العمود اللي تحت، وتروحي واخدة ال3 لفات مع بعض بالشكل ده. هيديكي الحرف اللي كان باين عندك في المفرش اللي على الفيس وكان عاجبك. تمام. هتدخلي بعمود خلفي كده وتروحي واخداه يبقى نص عمود، تاخدي ال3 لفات مع بعض زي العمود الخلفي بس نص عمود عشان انت بتاخدي ال3 لفات مع بعض. هتعملي كده وتكرري نص عمود خلفي على الأعمدة كلها. نص عمود خلفي يعني بتاخدي ال3 لفات مع بعض من الظهر، بتدخلي على العمود بالشكل ده من الظهر كده وتروحي جايه سحبه خيطك وتروحي جايه اخده ال3 لفات مع بعض وتكرري نص عمود خلفي نص عمود خلفي نص عمود خلفي كده. انت وصلتي لحد السلسله. هتعملي سلسله وهتشتغلي على اللي بعده نص عمود خلفي وتكرري نص عمود خلفي. النص العمود الخلفي سهل جدا، هو الفرق بينه وبين النص عمود العادي انك انتي بتدخلي الابرة من الخلف بدل ما بتدخليها من فوق. يعني انتي متعودة على النص عمود بتدخلي الابرة هنا بتدخلي الابرة من الخلف. هتكرري نص عمود خلفي لحد ما توصلي للسلسلة. بتعملي سلسلة هنا هيبقى عندك 13 من النص العمود الخلفي، وفي الجزء التاني هيبقى عندك 8 من النص العمود الخلفي. ده اللي هيديكي شكل الكنار الاخير للمفرش اللي هو البارز. وتعملي سلسلة فوق السلسلة وتكرري نص عمود خلفي نص عمود خلفي لحد ما توصلي لاخر السطر. ده هيبقى عندك الشكل عامل كده، هيبقى باين من الجنب اكتر. ده الشكل. تكرري لحد ما توصلي لاخر السطر. كده احنا وصلنا لاخر السطر. اشتغلنا على ال8 عمود 8 نص عمود خلفي وبعدين سلسلة، واشتغلنا على الجزء اللي فيه ال13 عمود اشتغلنا عليه 13 نص عمود خلفي. الجزء ده متكرر 12 مرة في الجنب البيضاوي اليمين و12 مرة في الشمال. اما الجزء اللي هو عبارة عن 8 اعمدة ده حسب ما انت عاملة الوحدات في الاول، لو عاملاها 3 او 4 او 5. ده الشكل بتاع السطر بتاع الحرف بتاعه لما تشوفيه من الجناب، وبرضه بيتشاف من فوق بس هو بيبقى ظاهر من الجناب اكتر. تمام. كده انت وصلتي لاخر السطر. هتشتغلي وده شكله اهو. هتشتغلي سلسلة وبعدين هتيجي على اول نص عمود عملتيه وهتعملي
منزلقة وتقفلي السطر، بتعملي كأنك هتعملي سلسلة وبعدين تسحبي وتقصي الخيط بتاعك بالشكل ده. يبقى احنا عندنا ده شكل السطر من الحرف بتاعه. تمام كده احنا خلصنا المفرش، وان شاء الله يا رب كده يكون شرحي وصل لكم واكون قدرت افيدكم بحاجة. ان شاء الله نتقابل في فيديوهات جديدة. ولو عجبكم الفيديو اتمنى تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس. والى اللقاء ان شاء الله في فيديو جديد لعمل يا رب يعجبكم بإذن الله.